Bonsoir chers amis, bonsoir à tous, bonsoir à toutes, bonsoir à toutes et bonsoir à tous. Ça va, comment ça se passe? J'espère que vous avez passé une excellente journée, surtout le dimanche. كنا ارتحينا فيه شوية وعرفنا de quoi il s'agit وشفنا الأمور ديالنا حاولنا نفير en fait نتابعوا الحاجات ديالنا في المنزل مع لي ممبر دو فامي مع الافراد ديالنا الى ما غير ذلك. تعطلت عليكم شي شويه كالعاده لظروف احيانا كتكون خارجه على الاراده ديالي. ف aujourd'hui on va parler en fait toujours dans le cadre de le confinement et toujours en fait dans le cadre de l'épidémie et les pandémies en fait à l'échelle internationale. Il y a beaucoup de personnes qui ont commencé en fait à poser des questions. احنا عيينا في الدار، احنا وقعنا الملل، احنا من ليله، احنا كثرينا الضغط بزاف المنزلي، ولينا كنملوا بزاف الى ما غير ذلك. ف كل يوم كنحاول نشوف موضوع اللي يمكننا يقيس كي بتوشي بيان سور هاد الملل وهاد هاد الجلوس الاجباري او الاقامه الاجباريه في البيوت ديالنا خلال هاد المرحله اللي هي مرحله دخلت لواحد المرحله اللي بغينا نقولوا مرحله حاسمه. alors comment il déclarait exactement l'OMS. En fait, ça va être le pic entre le 23 mars et le 10 avril. Alors, aujourd'hui, en fait, باش نحاولوا شويه نحيدوا الملل ونحاربوا الملل شويه، اخترت لكم الموضوع اليوم نهضروا على الاكتئاب، لا ديبرسيون. alors الاكتئاب عامه شكون منا في الاشخاص ما كيعيش الاكتئاب في الحياه ديالو عامه. يعني كما كنقولوا بالدارجه طوال شانو او قصر شانو لا بد يقدر يتعرض للاكتئاب ولو تكون غير مرحله من مراحل الحياه ديالو. alors لهذا السبب اخترت نتكلموا على هذا الموضوع ده، لان كل شيء في الحياه اليوميه ديالو كل سواء كان راجل او كان مراه كيتعرض للاكتئاب في الحياه ديالو ولو مره واحده في الحياه، واخا تكون غير اسبوع في لافي ديالو لا بد ما نمروا بها. ف alors aujourd'hui je voulais vraiment parler un sujet qui touche en fait la majorité et احيانا des fois on est en train de confondre entre l'iktiab, la dépression et la déprime. Alors il y a une grande différence entre la déprime et la dépression. Alors la déprime c'est un mal-être. Ça veut dire que la personne il n'est pas bien, il ne se sent pas bien et il se sent des fois ou d'autres comme il passe par exemple une journée ما قدرش يهضر، ما قدرش يشتغل، ما قدرش ياكل، ما قدر يدير حتى شي حاجه، عنده عجز في الطاقات والقدرات ديالو في الاراده ديالو الى ما غير ذلك. فبالتالي كيقول لك انا مكتئب. الاكتئاب عامه quand on parle en fait de la dépression, la dépression est un état en fait dont le temps il commence par quelques semaines jusqu'aux quelques mois. يعني الاكتئاب ملي كنقولوا شنو هو الاكتئاب كنعطيو غير التوقيت ديالو في le temps. Quand on parle de temps de la dépression, généralement dépression c'est un état qui dure dans le temps en fait de quelques semaines jusqu'aux quelques mois. La dépression en général c'est une pathologie ou bien c'est une maladie authentique. Authentique parce qu'en fait elle est reconnue par les professionnels de la santé à l'échelle internationale et le monde entier, et ils l'ont classé comme une priorité de la maladie de la santé ou bien en fait de la santé publique en général. Alors نحاول نعرفوا الاكتئاب شنو هو. الاكتئاب عامه هو شعور بحزن عميق وكيكون مستدام، يعني كيكون طويل لواحد المده كيف ما قلت لكم دابا. ça peut durer entre des semaines et des mois, des fois il peut aller jusqu'aux des années. alors الاكتئاب كيف ما قلت لكم هو واحد الشعور، واحد الاحساس بحزن عميق مستدام
اللي كيتميز او كيكون il se caractérise par en fait فقدان الاحساس او عدم الاحساس، فقدان الثقه بالنفس، اللذه ديال الحياه، اللذه ديال ملي كنقول لذه الحياه، لذه الاكل، لذه اللباس، لذه السفر، لذه الخروج، لذه الدخول، يعني جميع tous les plaisirs en fait de la vie on les perd généralement. كتولي عندنا مساله يعني كنحاولوا ما كنبقاوش نديوها في اي حاجه، يعني لا في الباس لا في الدوش لا تشري حوايج جديدين، يعني اي حاجه عملتيها كتبقى عندك زي النقص. راه كيف ما قلت لكم هو ونقطه اخرى هو فقدان الثقه، فقدان الثقه في النفس. بعض الاحيان او بعض الناس كيعرفوا الاكتئاب كيقولوا ما هو الا اضطراب. Généralement, en fait, la dépression ne doit pas être négligée. D'ailleurs, c'est une maladie et ne doit pas être négligée. Il s'agit d'un état pathologique marqué par une baisse en fait de l'humeur. L'humeur d'ailleurs, ils peuvent s'exprimer par en fait une tristesse, par une douleur morale, une perte en fait de l'estime de soi. Et un ralentissement de psychomoteur. إذا كيف ما قلت لكم تعريف ديال الاكتئاب واحد الحالة والشعور وإحساس بحزن عميق اللي معظم الناس ما كيعرفوش، ومعظم الناس كيحاولوا يتجاهلوه وما كيعرفوش الأسباب ديالو، الأعراض ديالو إلى ما غير ذلك. في الحالة ديالو عامة كيكون كما قلت لكم هو شعور أو إحساس بحزن عميق كيكون واحد المدة طويلة، اللي كيكون احيانا كيفقد لنا الاحساس بالحياه، باللذه في الطعم، اللذه في الشراب، اللذه في الاكل الى ما غير ذلك، وايضا كيكون مصاحب بفقدان الثقه في النفس. وكيف ما قلت لكم on doit pas négliger en fait la pathologie ou bien en fait la maladie de dépression. Comme j'avais dit, c'est un état pathologique، هي حاله مرضيه اللي كنعبروا عليها بلا تريستيس، بالحزن، كنعبروا عليها بان دولور مورال، الام جسديه. يعني معظم الناس كيحسوا بالام جسديه في جميع الاعضاء ديال الجسد ديالهم. كنفقدوا لي بيرد لا بيرد ان فيت ليستيم دو سوا، صافي ان فيت كنفقدوا الثقه، ما كنبقاوش نديوها في راسنا، كنوليو كنشوفوا راسنا حنا اقل الناس الى ما غير ذلك. اي بليس ان فيت اون ان رالونتيسمون بسيكوموتور، يعني نقص في البسيكوموتور ولا الحركي النفسي، يعني كيولي عندك ان بتي بروبليم ولا ان بروبليم اون جينيرال كيكون مجموعه اعراض اللي كتظهر منها هو انك ما فيك ما تخدم، ما قدرتش تهز يدك، كتحس بواحد النوع ديال الكسل، ما فيك ما توض من الفراش ديالك، ما فيك ما تخرج، ما فيك ما تدخل، ما فيك ما تلبس، ما فيك الى ما غير ذلك. Alors parfois كنجبروا des exemples، on peut donner bien sûr des exemples عند الناس اللي كيخافوا من الاكتئاب، مع انه مرض بحال باقي الامراض. كيف ما قلت المنظمه العالميه للصحه كتحاول ان فيت تقول على انه مرض نفسي ولا يجب ان فيت الاغفال هذه الحاله المرضيه، وكتعطينا تقريبا خصنا نعرفوا بان النسب المئويه في العالم ما بين 7 حتى 9% في العالم الناس اللي كيتصابوا بالاكتئاب. اوكي، les prévalences en fait, les prévalences de la dépression en général. Alors, chaque 7 personnes dans 10 ils souffrent de dépression. Yani, regardez, les chiffres ils sont un tout petit peu excessifs ou bien ils sont un tout petit peu très très élevés. يعني ملي كنقولوا حالة الاكتئاب كتصيب 7% من 10 الناس، يعني سي نورمال غادي نشوفوا بان الا قلنا شويه غادي نوليو 10 على 10 يعني 100%. يعني بنسبه اخرى كنحاولوا نقولوا 70% ديال الناس في العالم كيتقاسوا بالاكتئاب. احيانا كتجبر بعض الناس كيقول لك انا ما قدرش جو نوس با en fait au début je n'ose pas de parler de mes problèmes ou bien en fait avec le médecin, avec le psy et ainsi de suite. Toujours j'ai l'impression d'être en fait anxieux, j'ai l'impression par exemple je suis en train à chaque fois qu'il y a un petit souci avec les gens je me culpabilise. دائما كنبقى نحس بداك الاحساس اللي النقص اللي عندي كيعطيني عقده الذنب، كنبقى نذنب راسي وكنبقى دائما نقول انا اللي السبب في هذا المشكل انا ما غير ذلك.
Et on est en train de perdre le temps pour y aller consulter un psy lorsqu'il y a par exemple les premiers symptômes ou bien symptomatologiques, le tableau symptomatologique en fait du malade. Une fois il s'installe, on doit y aller directement chez en fait le psy afin en fait pour bien sûr trouver ou bien donner un diagnostic à cet état dépressif. Alors, comment dirais-je, en fait, la dépression, généralement, comme j'avais dit, il peut toucher en fait tout le monde. Il concerne tout le monde. Il peut arriver à tous les âges. يعني الاكتئاب كيمكن له يوصل ويقيس جميع الناس، يقيس جميع شرائح المجتمع، يعني نساء، رجال، صغار، الكبار، يعني في جميع الأعمار في الحياة ديالنا عامة. Et bien sûr ملي كنقولوا كيقيس جميع شرائح المجتمع ما كنميزوش ما بين يعني هذا كيخدم وزير ولا هذا ملك ولا هذا رئيس دوله ولا هذا كيسير الضبط ولا هذا جزار. نو généralement quel que soit le niveau social, quelle que soit la profession ou quelconque la profession, les activités, en fait le mode de vie كيف ما كانت هاد الشيء كامله. يعني هاد المراجع اليوميه او لي سورس دو ترافاي ولا لي سورس دو في ولا اللي كنسميو بيان سور الاشغال عامه ولا ان فيت اللي كنسميوها يعني المراجع الحياه يعني لي سورس دو ترافاي يعني المناصب ديال الشغل كيف ما كانت تكون توت لي زاكتيفيتي ان فيت دو شاك بيرسون كيمكن له يتقاسوا بالاكتئاب. الوغ الإحصائيات اللي كانت قديمة في تقريبا في سنة 1997 كانت كتقول على أن الاكتئاب يعني on estime que 2 personnes sur 10 il peut toucher par la dépression. يعني جوج الناس من 10 الناس، هذه في الإحصائيات ديال 1997 كانت جوج الناس من 10 الناس كيتقاسوا باكتئاب. حاليا في سنه 2020 ولينا طلعنا تقريبا اونتر 6.75 حتى ل 7% من الناس من 10 اللي كيمكن لهم يتقاسوا بالاكتئاب. في واحد الانتروغاتوار دان مالاد كيقول لك انا ما كنتش كنظن يعني سي كان سي ان بي دي جي ديال رئيس مجموعه شركات كيقول لك يعني كنبغي نبين لكم على ان الاكتئاب ما كيقيش غير الطبقه الفقيره، بالعكس حتى الطبقه الغنيه. الوغ يافي ان انتروغاتوار افيك ان فيم مالاد قال لك انا عمري ما كنت كنتخيل على انني لا ديبرسيون il m'arrive وانني تقدر توصل لي انايا نظرا باسكو ان فيت المستوى المعيشي ديالي، المستوى المعرفي، المستوى الثقافي ديالي مرتفع بزاف. قلت له هذا خطا لان ضغوطات الحياه اليوميه لا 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 احيانا عدم تصرفات لائقه بالشخص، احيانا ان فيت ليغيتابيليتي يعني الانسان كنقولوا حنا كيكون على سبه تري زيغيتابل كيولي كيكون بحال الشراره اللي قابله للاشتعال في اي وقيته. هذه الانسان اللي كيكون عنده طباع حاده، الانسان اللي كيكون ان فيت شديد الخصومه، الانسان اللي كيكون عنده مزاج ديالو متقلب، هادو اشخاص اللي كيمكن لهم دائما يتعرضوا للاكتئاب. وكان كيعتقد بان كيف ما قلت لكم هاد الاكتئاب هذا la dépression générale, elle est réservée aux gens. Elle n'est pas, bien sûr, aux gens de certaines catégories. كيف ما قلت لكم الطبقة المتوسطة أو الطبقة الفقيرة، وما كاينش كيعتقد على أن باغ اكزومبل يمكن يتقاس حتى هو مثلا نظرا لأن المستوى المعيشي ديالو مرتفع جدا. أحيانا كنحاولوا في التفسير ديالنا الاكتئاب عامة. تفسير الاكتئاب كاين بعض الناس اللي كيشوفوا اخطاء او افكار كتكون خاطئه اللي كيتميزوا بها الناس او كيحاولوا يدخلوا فيها وكيسولوا عليها، خصوصا ملي كنوليو كندخلوا في داك سكون ابيل ان فيت لي ديسكور او بيان ان فيت لي كونفيرونس انترا بيرسونيل او بيان لي ديسكور ان فيت bilingue ou bien les discours en fait avec d'autres personnes في الحياة اليومية الخاصة ديالنا. يعني بعض الخطابات اللي كنبقاو نعاودوا الناس، مثلا هذا مشى للحمام كيقول له بدي انا هادي، ولا حتى كيتلقى في الزنقه ولا في الطوبيس ولا في الدار ولا في اون بيتيت بوز ان فيت في الخدمه الى ما غير ذلك، وكنبداو نعاودوا لبعضياتنا شي افكار اللي كتكون احيانا كنتصابوا بالدهشه على اساس هذوك الناس ما عارفينش exactement c'est quoi la classification ou bien les symptômes, les vrais symptômes de la dépression en général.
الوغ احيانا كيجي كيقول لك باغ اكزومبل الاكتئاب هو واحد السين، سي هو واحد العباره عن واحد النقطه ديال الضعف في الانسان. كاين اللي كيقول لك لا ديبرسيون هو واحد النقطه ديال المقاربات، او واحد النقطه ديال اللي كان يسو ريبرو صافي نورمالمون كدير له مقارب، كتحاول تلو كريتيك، كتحاول تنقدو فوالا النقد. كاين الناس اللي كيقول لك لا ديبرسيون باغ اكزومبل جوست لا تريستيس، اي فوا انا شوي تري سافلير شوي اون ديبرسيون. كاين ناس اخرين اللي كيقول لك نو انا ما صبحتش عندي هاد الصباح لا فولونتي، ما فيها ما ندير حتى شي حاجه. يعني البارح كان مزيان، هاد الصباح صبحت ما عندوش لا فولونتي، كيقول لك نو شوي اون ديبرسيون جو ديبريم. دوطخ بيرسون كيقول لك باغ اكزومبل سي اون بينيسيون دو ديستان. كاين اللي كيعتبر بان الاكتئاب هو عباره على عقاب ديال المكتب ديالنا، او عقاب الهي نظرا لبعض الافعال الى ما غير ذلك. الوغ هاد النقاط اللي كنحاولوا حنايا نشوفوها في الاكتئاب، الا جمعناها كلها عاد غيمكننا نتكلموا على الاكتئاب. ولكن باش نتكلموا على نقطه من النقاط وحده، كيف ما قلت لكم، سواء on la considère comme bien sûr une punition, la sorte de punition de sort, ou bien c'est un signe en fait de faiblesse, ou un signe en fait de se reprocher, ou là en fait كما قلت لك شي حد اللي كيحاول ينتقدنا في الجميع، ou bien un signe en fait de tristesse chez la plupart des gens, ou bien sûr le manque de volonté. إلا طرقنا او عرفنا كاينه غير نقطه وحده او عرض واحد من الاعراض ديال هذا الشيء هذايا، فهذا كله خطا. اذا النقط الصحيحه اللي يمكننا نتكلموا عليها في الاكتئاب عامه، لي فري زيدي شنو هما؟ هو كتكون لا ديبرسيون سا بو اريفي جينيرالمون كوم جافي دي ا تو الموند، ميم او جون فور، يعني حتى الناس اللي هما قويين وبصحه جيده الى ما غير ذلك، وتكون عندهم المناعه ديالهم مرتفعه بزاف. يعني انا كنوجه هذا الخطاب هذا، يعني التعريف ديال الاكتئاب كيف ما كنقول ماشي فقط بالاشخاص اللي حاليا كيقول لك حنا كنمروا بالملل، حنا كنحسوا باكتئاب لان الناس دينا على البيوت ديالنا à l'occasion de le confinement et bien sûr pour cette éventualité اللي هي ديال لو كوفيد 19 حنا كنحسوا بالملل في الدار. اذا بدينا كنحسوا باكتئاب لان ما بقيناش كنخرجوا، ما كنشوفوش الدنيا، ولا عندنا واحد لو باركور ديالنا اللي تري ليميتي في الدار، كنخرجوا نمشيو للكوزينه، كنمشيو للتلفزيون، كندخلوا نعسى الى ما غير ذلك. جو كخوا je vais vous dire en fait tout simplement c'est pas une dépression, c'est juste en fait c'est une routine qui peut s'installer pendant une petite période et bien sûr on va se débarrasser de ça à un moment donné. Une fois on est bien sûr alhamdoulilah on a dépassé la pandémie à l'échelle internationale. إذن ما هواش اكتئاب. Alors comme j'ai dit الاكتئاب كيجي bien sûr ça peut arriver ou bien il peut arriver à tout le monde et même les gens qui sont forts. هذه هي يعني النقطه الاولى باش نحس بان الاكتئاب، انا بديت كنحس بالاكتئاب دا كيجيني. لا كولبابيليتي اي اون كونسيكونس، يعني الاحساس بالذنب. الناس اللي كيبقى يحسوا بالذنب مثلا كيجي عندك كتقول لك يلا نخرجوا هذا النهار، كتقول ما فيها ما نخرج، يلا ناكلوا في هذا الريستورون ما فيها ما نمشي للريستورون، نوض تفرج معايا في التلفزيون كتقول له لا غير خليني نبغي نبقى نعس عليه وسد عليه في التلفزيون في لا شومبر ديالي. انا يلا نخرجوا نشريو اون فير دو شوبينغ، نبدلوا شويه شي حويجات، لا انا بارك عليك الحوايج اللي عندي غنلبسهم ما فيها ما نبدل. كيجي عندك كنقول لك اون فا بروندر اون دوش، يلا نمشيو للحمام، نمشيو باغ اكزومبل دو لا مساج، لا يعني تو بيرد لو غوف لو بليزير دو لا في ان جينيرال. الوغ تو سا سي احيانا اش كيوقع، كتولي كتقول انني انا كتقول الله يخليك ما فيا ما نخرج معاك لان غادي غير نديرونجيك، نخلق لك واحد الحاله ديال الملل، وحتى الا خرجت معاك راه ما غنهضرش وغادي نبقى في هذه الحاله ديالي وما فيا ما نحس بلا كولبابيليتي باغ لا سويت. اذا جو بريفير كو فو سورتي توت سول و جو ريست انا بقى في الدار ديالي الى ما غير ذلك. كيف ما قلت لكم لا كولبابيليتي سي اون كونسيكونس et pas une cause ديال لا ديبرسيون. بالنسبه للعلاج ديال الاكتئاب عامه باش نعرفوه، باش غير كنقطه نطرق ليها رابيدمون. العلاج الاكتئاب كيتعالج بطريقه او باخرى، soit avec les antidépresseurs en accompagnant toujours la psychothérapie sur tous les plans, soit la psychothérapie comportementale, cognitive et la psychothérapie émotionnelle et ainsi de suite, sentimentale et en fait tout un tableau qui est en fait assez large. كنعتذر على الانقطاع اللي كيوقع مره سي ناتج على en fait على الانترنت. La dépression, comment dirais-je en fait,
c'est pas juste un sentiment bizarre. La dépression, c'est quand on sent c'est pas seulement de la tristesse, mais c'est une vraie maladie, comme j'avais dit tout à l'heure, qui peut toucher en fait tout type et toute catégorie en fait de la société. Ça peut aller en fait depuis l'âge de 6 ans jusqu'à en fait le mi-âge d'âge. Et الأسباب عامة اللي أو يمكننا نتكلموا على الأسباب اللي كتأدي للاكتئاب، ولا قبل الأسباب ديال الاكتئاب غنحاولوا نتكلموا على عامة على comment on peut s'exprimer ولا comment quelqu'un qui souffre de la dépression كيفاش يمكن له كيعبر على الاكتئاب ديالو. أول حاجة كتكون une impulsivité très impulsif, يعني كيولي avec un caractère très aigu, très pointu, très impulsif, pardon, et très irritable. Plus, 1. L'impulsivité. 2. Les troubles de la libido. يعني, quand on parle de la libido, en fait, c'est automatiquement, on va toucher tout ce qui est en fait plaisir sexuel. Ça veut dire qu'en fait, les gens qui souffrent de la dépression, le rapport sexuel avec leur partenaire au lit كيحس ولا كيطرى عليه واحد التغير، وبالتالي كتولي عند la plupart ديال les gens en fait les déprimés en fait la moitié d'érection et plus en fait l'éjaculation كتنقص، لأن on sait très bien qu'en fait l'éjaculation chez un homme normal il peut éjaculer 5 ml de spermatozoïdes. يعني ملي كنقولوا 5 ml 5 ml d'éjaculation ça veut dire en fait المعلقه ديك الصغيره اللي كنشربوا بها السيرو ديال الدري او داك الانتيبيوتيك ديال الدري صغار. اذا chez les gens normaux l'éjaculation اللي كتكون في الحاله ما كاينش اكتئاب كتكون l'éjaculation de 5 ml. Ok, avec bien sûr tout le taux qui diffère de l'un à l'autre, le temps de prolongement de rapport sexuel. Par contre, les gens déprimés, généralement, ça peut engendrer ce qu'on appelle l'éjaculation précoce. وبالتالي l'éjaculation précoce, ça peut engendrer en elle-même une dépression. Ça veut dire في الحالات الجنسية عند بعض الأشخاص أو بعض الأفراد اللي كيجيو عندي كيقول لك انا الزوج ديالي او البارتنير ديالي يلاه كنكونوا في العلاقه الحميميه ما كتفوتش واحد 5 دقائق 3 دقائق كيكون الى ايجاكولي كيكون صافي الى ايجاكولي اي موا جو ريست كوم سا بوش بي لي برا كروزي كو بويش فير. بعض الافراد ولا بعض الرجال ils arrivent pas à parler كيحس سي ان تابو وكيحس بالتالي انه ما قادرش يهضر في ديك الحاله هذيك لانه بحال هضرتي معاه في داك الشيء بحال كتهضر له كتقيس له الرجوله ديالو بحال كتقيس له انه سي كيلكان سي لو ماسكولين سي لو موا سي لو سونتر ان فيت سي ليغوسنتريك اي انسو دو سويت. الوغ الراجل ما كيبقاش دائما الا جبدتي له العلاقات الجنسيه خصوصا الا كان عنده ان بروبليم سيكسويل سوا ان فيت لو بروبليم ان فيت comment dirais-je en fait le sujet en fait normal ou bien un sujet âgé qui connaît un problème en fait de taille de pénis, l'éjaculation précoce, le sentiment en fait la frigidité en fait sexuelle avec son partenaire et ainsi de suite et tout ça كيحاول دائما يخبعو ما كيبغيش يهضر فيه لان يفو كيحس لداخل ديالو ça commence à avoir une dépression كيعطيه اكتئاب. Alors comme j'avais dit en fait la libido يعني كنا لا libido كتنقص لنا ملي كيكون عندنا الاكتئاب. النقطه الثانيه trouble de l'appétit فقدان الشهيه. Avant-hier j'ai parlé en fait de trouble en fait de la boulimie et l'anorexie. Alors في الحاله هذه كتولي عندنا une anorexie مونتال كي بيف دوني بيان سور انوركسي اللي هي ديال لابيتي اللي هي فقدان الشهيه في الاكل الى ما غير ديالك. يعني كيولي الانسان كيدخل وغادي ندوز النقطه الثانيه الانسان كيدخل كيسد عليك كتجي تقول له اجي تغدى معايا اجي تاكل كيقول لك شوف حط لي داك البلاطو ديالي باغي نجلس بوحدي ما باغي نتغدى مع حتى شي حد ما باغي نجلس مع حتى شي حد. نقطه اخرى لي تروبل دو لابيتي اوسي اون بو بيان سور لي كاركتيرستيك لي زيني بار تروبل بيان سور. ان فيت الاول هضرنا على التروبل لابيتي فيها لانوركسي et en même temps فيها لا بوليمي يعني الشراهه المرضيه. يعني كتبقى الشخص في الحاله ديال الاكتئاب ما كياكلش في واحد الوقت معين ولكن
كيولي غادي داخل الثلاجه اي فوا كيدخل الثلاجه كيحل الثلاجه كياكل اللي حداه اي بو بيان سور كاسي داك الثلاجه كامله ياكلها ما عندوش مشكل لان ما كيكونش كيحس بداك الشيء اللي هو كيقوم به لان دخل في عالم ديال الاكتئاب دخل في واحد الاطار في واحد المحيط سد عليه الى ان فيت كريي واحد لا تور ديالو كيدخل في وسطها وكيسد عليه وكيحاول يدير واحد السياج ديال ديك لا تور بالشوك والزاج والحديد والعافيه وجو سي با اكزاكتومون باش ما يقرب حتى واحد ديالو يدخل له لذاك الوسط اللي كيعيش فيه الاكتئاب ديالو لانه هو بغى يعيش فيه هو رضا به وصافي il va rester comme ça. Alors autrement comme en fait les signes de dépression, l'agressivité. Un déprimé il devient très agressif et très irritable كما قلت لكم. يعني une fois vous parlez à un dépressif باش نعرفوا حفاد ليمور ديالو كيف ما قلت لكم كيكون en fait عنده trouble de l'humeur يعني متقلب المزاج rapidement كيمكن له يفي دي زوسو ديمور كيمكن له على كلمه بسيطه هو كيضحك معك كلمه بسيطه كيقلب لك الدنيا كامله الى ما غير ذلك. هادو لي جون كي سوفر en fait de trouble de l'humeur ولا كيف ما قلت لكم اللي كتكون عنده لا بيرسوناليتي une personnalité en fait pointue, une personnalité aiguë, quelqu'un qui connaît en fait, par exemple, qui a certains soucis, des différents soucis en fait avec socio-économique, ou la psycho en fait socio-économique qui connaît هاد الشخص هذايا هادو الاشخاص اللي كيمكن لهم يتعرضوا للاكتئاب وبالتالي كيولي تري اغريسيف يعني كتهضر عليه كيقلب عليك طبله كلمه واحده اش مالك يعني ما نساوش aussi les troubles de sommeil qui peuvent bien sûr engendrer une dépression chez le malade. يعني الاضطرابات في النوم يعني بين الاسباب او بلا كيفاش كنحاولوا حنايا نعرفوا الاكتئاب ديالنا وملي كتعرف شخص كيقول لك ما كنعسش بالليل j'arrive pas à dormir يعني كتبقى الحال الليله كامله هو فايق يعني يمكن له ينعس ساعه كيكون عنده سكون ابل دي باراج دو سومي كينعس ويفيق ينعس ويفيق ينعس ويفيق او بيان يكومونس ا فير دي كوشمار. Autre signe d'expression de dépression, la tristesse. يعني quand vous parlez à cette personne on le trouve toujours avec une petite voix يعني الصوت ديالو دائما il est cassé et il est en fait ils arrivent pas à parler d'une manière normale بحال اللي كنهضروا حنا بشكل عادي يعني بحال في الليل عاد كنحسوا ببعض الاشخاص كيوليو كيهضروا بشويه نظرا كاين لي فوازان بيان الناس اللي معاه في الدار ناعسين ولكن في النهار كنهضروا بهذه الطريقه هذه. باغ كونطر ان فيت ان مالاد ديبريمي او بيان ان فيت كي سوفر ديتا ديبريسيف كيكون عامه او في معظم الاحيان كيهضر بواحد اون بوتيت فوا نظرا il s'exprime ديك لا تريستيس اللي كيحس بها داك الحزن العميق اللي هو نورمالمون اللي كيحس به داخل الطباع ديالو ما غير ذلك. نقطه اخرى القلق يعني كنحاولوا دائما نعبروا على الاكتئاب ديالنا بالقلق لونكسيتي. الوغ لونكسيتي جينيرالمون حاله ديال القلق اللي كتكون مرتبطه دائما كيف ما قلت لكم بالانتظار. حنا في هذا اللايف تقريبا كامل كنت دائما كنجبد القلق لان quand on parle en fait de l'anxiété généralisée chez la personne en général كتميزنا بردود الفعل اللي كتكون غير منتظره. الوغ كتكون كتسين النتيجه ديال الامتحان كيتعلقوا لي ريزولطا tu peux bien sûr تقدر شي واحد كيعيط لك كيقول لك راه تعلقوا النتائج كيمكن لك تخرج من الدار وتقطع الشانطي واخا يكون ديتا حتى جي في الشانطي ما تردوش البال. علاش؟ نظرا لديك الحده ديال الانتظار اللي كنتي كتسين بها لي ريزولطا او بيان كتسين واحد النتائج مصيريه ولا كتسين شي تحاليل ديال شي تحاليل طبيه ولا كتسين مثلا واحد دائما الترقب اللي كيكون عنده واحد الدرجه مرتفعه وواحد الحده اللي كتخلي الشخص انه مثلا ما يقدرش يتصرف بشكل عادي وحتى ردود الفعل ديالو كتكون ردود الفعل غير عاديه كتكون ردود الفعل المرضيه وكتكون ناتجه على لونكسيتي اللي هي كنعبروا بها على القلق ديالنا. نقطه اخرى اللي كيمكن نعبروا بها حتى هي سكون ابل لي سيمبتوم ان فيت فيزيك دولورو يعني الاعراض الجسديه اللي كتصيبنا الالام في الذات ديالنا. يعني طول الوقت كنجبروا لي ديبريمي كيتشكى انا كيحرقوني بيان سور ان فيت لي غان ديالي كتحرقني المعده كيحرقني قلبي كيحرقني الظهر ديالي جو سون توجور عندي دي ميالجي عندي ليكزالجي ان فيت الميالجي هو الالام ديال لي ميوسكل ليكزالجي هما الالام ديال المفاصل الى ما غير ذلك ولا ديال العظام الى ما غير ذلك. فكيقول لك انا راه ما قدرتش نعس مزيان الحريق كيحس باللحم ديالو ديما طايب عليه سون ملي كنديروا التحاليل المخبريه او التحاليل ان فيت ديال الدم ولا ان فيت التحاليل اللي عندها علاقه بالراديو الى ما غير ذلك فكنصيبوا ما عند شي سيد ما عنده شي حاجه سا سكون لابيل ان فيت لي سيمبتوم فيزيك دولورو سا سكون لابيل لا بسيكوسوماتيك يعني كيلكان اللي هو كيكون عنده اضطراب نفسي اللي كيسبب له المشكل عضوي يعني كيحس باللحم ديالو ديما طايبه عليه ديما فيه الحريق ما قادرش يتحرك كونت il veut en fait faire un mouvement راه كيكون صعيب عليه سي سا توش
ce qu'on appelle la psychomoteur ou bien la psychomotricité. نقطة أخرى اللي هي قبيله حاولت نهضر عاود دابا تطرقت لها اللي هي l'irritabilité. Alors l'irritabilité اللي هنا كنقولوا بالدارجة كيكون الإنسان على سبة. الانسان على سبه نظرا للتفاقم الاعراض ديالو نظرا لذاك الحالات اللي كيحاول دائما كيتعايش معها او كيعيش فيها وداك الظروف الاجتماعيه الى ما غير ذلك فكيولي ما عنده القابليه حتى شي حاجه كتكون كنقولوا حنايا بحال ديك الشراره اللي كتشتعل في الهشيم يعني لي زالوميت اللي يمكن لك غير تقيسهم بواحد بتي فروتمون il peut se déclencher et peut bien sûr en fait déclarer en fait يخليو عواقب وخيمه بزاف. On s'exprime toujours la dépression aussi par un autre point اللي هو les troubles cognitifs يعني الاضطرابات المعرفيه. الاضطرابات المعرفيه quand on parle de troubles cognitifs généralement chez la personne كتقول واحد زائد واحد كيعمل لك واحد زائد واحد كتقول له 2 fois 2 ça veut dire en fait les troubles cognitifs on peut parler de troubles cognitifs en fait sur le plan calcul sur le plan sentimental sur le plan en fait logique sur le plan en fait tout ce qui est espace par exemple كتقول له كتعطيه certaines formes كتقول له c'est quoi ça كيقول لك كيكون مثلث كيقول لك هذه دائره كيكون مستطيل كيقول لك هذا مربع كتعطيه مثلا كتقول له دابا واش الليل ولا النهار كيقول لك ما بقيت عارف والو واش الليل ولا النهار بحال بعض المرات كينعس النعاس ديالو مشقلب كيقول لك ابارامون يمكن دابا الليل ولا النهار كيكون تقريبا كيكون سي كوم les malades qui ont en fait ayant une pathologie neurologique qui touche certaines parties du cerveau les qui تصاب ماشي بالالزهايمر ولكن فقدان الذاكره المؤقت او احيانا اللي هو كي زاريف با à mettre en ordre bien sûr les structures ديال الوظائف المعرفيه ديال الجهاز العصبي فبالتالي كيولي كيتصرف لنا هاد الاضطرابات اللي هي معرفيه ما كيبقاش يجاريف با ادابتي ولا يجاريف بلوتو كونترولي لي زيليمون لي بيرفورمانس ديالو باش يعرف لنا ما بين 5 في 5 كتساوي 25 6 في 10 كتساوي 60 3 في 7 كتساوي 21 دابا راه كاينه 9 الليل واحد الوقيته كانت 8 وربع لي كولور هادو كلهم كتكون اضطرابات معرفيه مثلا ملي كتقول له سي با كتعطيه فكره كتقول له من مثلا بنى مثلا العاصمه ديال المغرب كيقول لك جو سي با اكزاكتومون سي ما عرفتش شنو هي فهادي كتكون كنعبروا عليها كنحاولوا كيكون سكون ابل اوف ان دياغنوستيك اون بو فير ان دياغنوستيك دو ديبرسيون بهاد النقاط هذه اللي كيعبر عليها المريض. نقطه اخرى لا بيرت de la volonté la motivation الشخص كيقول لك انا ما فيا ما ندير حتى شي حاجه ما فيا ما نخدم جو سوي بلي موتيفي جي بلو دو فولونتي باغي غير نعس ونتغطى البطانيه وجالس في الدار ديالي اي اون بلوس اون بيرت حتى في هاد quand on parle la perte de la volonté et en fait de la motivation on peut l'associer avec en fait la perte ديال لو غو انك تسمع موسيقى انك تفرج في ان فيلم انك تو باغ اكزومبل كتشهى واحد لو بلا توجدو تجيبو تاكلو مثلا تدخل تغسل كنعرفوا على ان الناس اللي المرضى الاكتئاب كيمكن له ما يدوش بوندون 20 يوم يبقى غاردي لا كيلو ديالو حتى شهر يبقى غادي مغطي بالبطانيه حتى 4 شهور يمكن له ما يخرج من البيت ديالو واخا حتى 3 سيمانات 4 سيمانات في لا شامبر وحده ما يخرجش للدار ما يخرجش باب الدار يعني ربما يمكن ما يخرجش لوسط الدار لو هول يمكن له يمشي لي تواليت ويجي احيانا يمكن له ما يغسلش وجهه يعني سا رونتر ان فيت تو سكي ان فيت البارح كنا كنهضروا على لي تروبل ان فيت اوبسيسيونيل كومبولسيف الاشخاص اللي كتكون كيبالغوا في الغسل الى ما غير ذلك حتى كيسبوا بعض القروحات الى ما غير ذلك في الجلد ديالهم الاشخاص الاكتئاب كيكون العكس ديالهم ما كيغسلش ما كيدوش ما كيبدلش حوايجو كيبغي يعطيها غير الظلام كيسد عليه البيت ما يسمع موسيقى ما يسمع الهضره ديال الناس لا حتى شي واحد لا سمع شي واحد كيهضر في خارج الدار ولا في لي هول لا فامي ديالو كيخرج كيغوت عليهم كيقول بغيت تسكت بغيت تسمع الهضره الى ما غير ذلك وهذه كتبدا لنا كطلع لنا حدات الحالات شويه بشويه حتى كنوصلوا لواحد المرحله ديال الاكتئاب اللي غنشوف فيما بعد المرحله المقبله او في لي سيونس ان شاء الله اللي في المجال غنحاول نهضروا على الاكتئاب الحاد والانواع ديال الاكتئاب. الوغ اوتر بوين اوسي كاين لو رالونتيسمون
الحركه ديالي كتولي لا حول ولا قوه الا بالله العظيم، كتولي الحركه ديالي ثقيله. الا كنت غادي نكتب باغ اكزومبل واحد دو باج في ربع ساعه ولا في قسمين نكتبهم في ساعتين. علاش؟ لان هاد الاعراض اللي هضرت عليهم او النقاط اللي كتكون هي ليكسبرسيون ديال مالاد ديبريمي كنوليو كلها كتطبق لي. ملي غنبغي نكتب في ورقه كنولي كندير سكون لابيل ان فواياج باثولوجيك. ملي غنبغي نقال غير بوغ ريكوبيي الورقه كنبقى نشوف الورقه وكنمشي كنشرد، ما كنبقى نشوف ديك لا لين انا كنشوف فيها داك الباراغراف، ولكن بور لا ريكوبي بور كومونسي ريكوبي ان فيت داك لا لين كنبقى نشوف فيها بحال انني عاد كنفكر عندي بحال عندي اسئله الامتحان قبل عيني. الوغ كو نورمالمون سي جوست ان فيت واحد الباراغراف اللي غادي نكتبه، وبالتالي كتولي عندي ان غالونتيسمون موتور بشويه عليا وكنقول الدنيا تسالات وما عندي حتى شي حاجه تبعني مورايا. نقطه اخرى لا بيرد دينيرجي. لا بيرد كونط اون بار دينيرجي يعني فقدان الطاقه، هي اللي هضرنا دابا عليها. ملي كتبغي تحرر ولا كتبغي تروكوبي من ورقه لورقه ما كتبقاش عندك الطاقه، لا الطاقه في الكلام ولا مثلا في العمل ديال في الاشتغال ديالك ولا في العمل ديالك اليومي، ولا مثلا تهز غير واحد الكاس تحطه في بلاصتو الى ما غير ذلك. نقطه اخرى اللي هي بين النقاط اللي كنحاولوا حتى هي المريض كيعبر عليها في الاخر، لي تروب لاتونسيون يعني اضطرابات الانتباه. كيكون جالس كيهضر معاك كتقول له كتبقى تعاود له كتعطيه واحد ليكواسيون ولا كتعطيه واحد العلاقه كتكون كتعاودها في واحد الموضوع خصو يربط وخصو يستمع لك من الاول حتى الاخر. ملي كتجي كتقول له سمعتي شنو وقع لهذاك وشنو قال له سمعتي، وانت كتكون كتعاود يعني ما كتخليش اون شين خاويه في داك انت كتعاود له كلشي. كيقول لك والله الا سمح لي راه كنت وكان معاك، راه كان هو نورمالمون soit disant était concentré avec toi. ولكن quand on demande monsieur qu'est-ce que j'ai dit tout à l'heure كيقول لك pardon je sais pas كيبقى عاقل على الكلمه الاوليه اللي بدات معاه اللي بديتي معاه بها، لان كان toujours il était attentionné pour partager avec vous داك لو سوجي. مي بحال داك اللي كيطلع في الكار كيطلع كيتحرك الكار كيعمل لك كينعاس، ما كيعرفش الطريق ديالو كيفاش داز. الناس كتكون راكبه في الكار ولا في التران باش يحاولوا يشوفوا الطريق كيفاش دايزه ويشوفوا في داك الجاردان ويشوفوا لا ناتور. هذاك كيطلع كيخصو غير فوقاش ينعس، نورمالمون غيطلع غادي ياخذ راسو. هو هذاك اللي كيكون عنده ديك التروب داتونسيون. كتبدا له الموضوع كيبدا معاك ولكن واحد الوقيته كيدير اون ستاغناسيون سور بلاص، كيبقى كيسمع لك حتى شي حاجه اللي كتقولها، وبالتالي واخا تقول له شنو عندك ما كيسمع حتى شي حاجه. L'état dépressif, généralement, on peut en fait dire qu'il s'exprime par un changement profond. يعني واحد تغيير عميق، un changement profond de notre en fait fonctionnement habituel. يعني كنحسوا بواحد التغير عميق لداخل ديالنا. كيف ما قلت لكم قبيله واحد الاحساس بالحزن الى ما غير ذلك، قبيله قلنا احساس بالحزن عميق، دابا كنقولوا واحد التغيير عميق الداخل ديالنا، الوظائف اللي حنا كنحاولوا دائما نتصرفوا بها الى ما غير ذلك. عامه كاين نقاط اللي هي كنقدروا on peut bien sûr désigner en fait la dépression par les trois éléments ou bien la dépression peut se caractériser par trois éléments typiques qui peuvent bien sûr en fait désigner la dépression à une autre pathologie. ولكن حاليا غنحاولوا نتكلموا عامه على التفسير العلمي ديال المرض الاكتئاب. يعني quand on parle en fait de la dépression, l'explication scientifique, ou bien c'est quoi une dépression sur le plan biologique et scientifique, ou bien sur le plan biologique. Alors quand on parle de dépression sur le plan scientifique, c'est le manque en fait des neuromédiateurs et les neurotransmetteurs sur le corps de la personne ou bien au niveau du cerveau qui peuvent engendrer en fait ce qu'on appelle le ralentissement moteur, les idées noires, la baisse de la libido, en fait le manque de la volonté, le manque plutôt de l'énergie, la psychomotricité qui devient très diminuée. هادو كلهم كيكونوا نتائج او هما عباره عن نتائج ديال الاكتئاب اللي كيكون السبب ديالو هو واحد الموصلات العصبيه او اللي كنسميوهم en français les neurotransmetteurs ولا les neuromédiateurs اللي هما معروفين
اللي اولا كنهضروا دائما quand on parle en fait de la sérotonine quand on parle de la dépression on parle toujours de la sérotonine اللي هو موصل عصبي اللي كيمكن له ينقص بواحد الكميه او باخرى او كيكون في واحد لاستابيليتي كيكون عدم توازن ما كيكونش توازن في الكور ديالنا فبالتالي كيهبط فكنتصابوا على في الناحيه البيولوجيه كنتصابوا او الناحيه العلميه البيولوجيه كنتصابوا الاكتئاب كاين les pénéphrines comme très connu comme neuromédiateur aussi حتى هو كيمكن له يساهم لنا في واحد الحاله حاده ديال الاكتئاب اللي غادي نهضروا عليها فيما بعد كاين les pénéphrynes normalement كتكون مسؤوله على exactement sur l'humeur de la personne sur l'humeur de la personne sur le comportement ديالو يعني السلوكيات ديال الشخص وعلى المزاج ديالو وحتى الطريقه ديال التفكير نمط التفكير يعني les pénéphrynes généralement كتكون les plus pour ça il est spécialisé pour en fait le comportement l'humeur de la personne le système en fait de vie et aussi كاين لا دوبامين اللي هو كنعرفوا لا دوبامين هو النوروميدياتور اللي كيعطينا السعاده وكيعطينا الفرح الى ما غير ذلك فاين فوا كينقص هو كيكون سبب من الاسباب ديال الاكتئاب العوامل عامه المسببه للاكتئاب quand on parle ديال العوامل المسببه للاكتئاب كيف ما قلت لكم كاين عوامل متعدده اللي غنمكننا نبداو او نتكلموا على سبيل الحصر لا القصر سكون ابل ان فيت العوامل ان فيت الوراثيه كاين العوامل ان فيت التربويه وكاين العوامل او سكون ابل ظروف الحياه العوامل الاجتماعيه عامه quand on parle généralement en fait على الاكتئاب عامه quand on parle de la tristesse inhabituelle ملي كنهضروا على الحاله ديال الحزن اللي كيتصاب بها المكتئب هي ما كتكونش مرتبطه بالدرجه الاولى ما كتكونش لي دون مانيير او دوتر ديريكتومون لا كوز يعني ما كتكونش هي السبب الرئيسي للاكتئاب كيف ما قلنا الحزن هو عباره او كيكون هو نتيجه من نتائج ديال اللي داخل الاكتئاب لا بيرت دو بليزير كوم جافي دو tout à l'heure فقدان ديال الذوق او التذوق فقدان المزاج فقدان الاحساس فقدان ان فيت الحركي فقدان الاحساس بالحركه فقدان الاحساس باللذه فقدان الاحساس بالتعامل مع الاخرين الى غير ذلك il peut toucher bien sûr tous les domaines كيف ما قلت tout à l'heure en fait qui peuvent en fait doser طبيب مهندس قاضي شوفور بائع متجول بائع في المغازان ملياردير ما عندوش واحد نوع مخصص او نوع معين ديال الاشخاص اللي كيمكن له يمشيو له الاخر alors كيف ما قلت لكم en fait on peut l'associer كتكون l'association de dépression de plusieurs en fait symptômes هاد l'association là هاد en fait اش كنسميو بالعربيه associé en fait تشارك او تشاركيه en fait ديال معظم ديال الاعراض اللي كتبان لنا في الاكتئاب عامه bien sûr il peut arrêter la vie générale ديال l'être humain وكيولي عنده ان هانديكاب وكيولي عاجز على انه يمكن له يتصرف بطريقه او باخرى وفي بعض الحالات او بعض الامثله اللي كيمكن لنا نشوفوها في هذه الحاله هذه لو روتونتيسمون فيت سوفون بريزون دو لا ديبرسيون يعني لو روتونتيسمون نوكوس هو انني انا je perds en fait كاع les éléments de vie ديالي كاملين je perds en fait les pédales je perds en fait je perds la boussole de la vie وكيولي عندي روتونتيسمون كنولي كنكس وكنرجع كنسد عليا من بعد يمكن ربما واحد النهار ولا يومين ومن بعد كنجي كندير en fait je retentis sur en fait ce que je vis et ce que j'ai vécu et نقطة أخرى في les exemples أحيانا avec les malades كيقول لك أنا par exemple je sens la diminution en fait de l'activité intellectuelle et motrice يعني داك النشاط الحركي والنشاط العقلي والنشاط البدني كينقص عند الاشخاص كاملين علاش كيقول لك انا je sens j'ai plus de volonté j'ai plus de plaisir j'ai plus de faire rien je reste chez moi tranquille ما عندي ما ندير حتى شي حاجه نقطه اخرى حتى الحركه ديال الانسان les gestes ils deviennent très très rallants
يعني الا كنت غادي كيف ما قلت لكم قبيله كنكتب ورقه في ربع ساعه نكتبها في ساعتين، يعني ما عنديش مشكل. كنقول لك انا بحال عندي بحال زايد ناقص، ما عندي ما نخسر. هو كيقول لك اللي بغى ينجح العام طويل. علاش كيقول لك انا جو مو سون تري فابل، ما عنديش لا فورس، جي با دو فورس. وبالتالي كتجبروا كيدخل دائما احيانا كيكونوا سي با دي بريتكست، ولكن ان فيت سي فري سي دو ديبرسيون. احيانا كنجبروا حتى بالاشخاص او في الاشخاص عند الشخص المكتئب لي زيكسبرسيون دو فيزاج. يعني كونط اون بار ديكسبرسيون دو فيزاج اون في التعابير ديال الوجه دائما كنحسوا بهم. يعني سكون لابيل كتقول له مالك عقد 111، يعني مالك مغوبش، مالك وجهك كيبان حزين، مالك وجهك كيبان ما ضحكش، لي تري دو ديبرسيون كيبانوا عليه الى ما غير ذلك. سي سون دي اكسبرسيون دو فيزاج atténuées bien sûr toujours et laissant une pensée l'indifférence. كيبقى يهضر معاك ولا كتهضر معاه هو كيكون جو بارل في توجور دو ديبريمي، ملي كتهضر معاه كيعطيك واحد الاحساس كيعطيك الاحساس ديال انه داك ما فارق معاه والو. يعني ديك لانديفيرونس، يعني هضرتي ما هضرتيش، بحال انت كتهضر معاه هو كيشوف هنا كيشوف هنا، وحتى احيانا يقدر يكون كونسونطري افيك توا، مي داك لي تري دو فيزاج اتينيي ou bien les expressions de visage atténuées, il te laisse penser comme quoi c'est quelqu'un qui est indifférent. نقطة أخرى عند المكتئب هي la difficulté pour réfléchir ou bien à réfléchir ou bien pour produire une idée. يعني كيولي عنده صعوبة في التفكير وصعوبة حتى باش ينتج لك شي فكرة معينة. نقطة أخرى، إلا قلتي له الله يخليك تمشي تسخري من المارشي ولا شي حاجة، il va trouver en fait pour les gens qui passent par une dépression passagère ou bien une dépression passagère plutôt, pardon, كيولي عنده des difficultés pour bien sûr effectuer une tâche في la vie quotidienne ديالو. وبالتالي حتى هي كتدخل هذه كتبان لنا بلوز او موان هي نقطة عادية، ولكن كتكون نقطة كيف ما قلت لك من النقاط يعني ديال لو تابلو دا ديبرسيون. دابا غنحاولوا نتكلموا على الاسباب ديال الاكتئاب، وغالبا غادي يكون هذا هو اخر نقطة باش ما نطولش عليكم. اسباب الاكتئاب on parle d'abord on commence par le premier facteur hérédité, l'hérédité ou bien le facteur héréditaire. Comme j'avais dit, en fait, certaines formes de dépression en fait, sont dues en faible de proportion à une fragilité qui se transmet bien sûr par les gènes de certains membres de la famille. يعني بنقطة أخرى الفكرة اللي غنوصل لكم en fait, je parlais en fait de l'hérédité، يعني الجانب الوراثي. الجانب الوراثي عامة، العامل الوراثي، الحالات ديال الاكتئاب كتكون دائما كنرجعوا للجانب العائلي. يعني كنعرفوا بان لو كوتي ان فيت فاميليال بلي جين ديالو بالحالات الوراثيه او بلي جين ان فيت لي جين la génétique en fait familiale et joue un rôle très important bien sûr pour transmettre les gènes négatifs ou bien certains gènes certains membres de la famille اللي كيمكن له يتقاس بحالات الاكتئاب. نقطة أخرى عفوا اللي غادي نحاول نقولها هي l'événement de vie. يعني ليفينمون يعني الحالات اللي كان في ديال الحياه اللي كتكون والاكتئاب، يعني لي زيفينمون هما الظروف او بعض الظروف الحياه اللي كنمروا بها. مثلا ظروف الحياه اللي كتمكن تسبب لنا في الاكتئاب، مثلا كوم لو دوي دان بروش. لو دوي دان بروش مثلا هو ان كنفقدوا شي شخص عزيز علينا بزاف، كيتوفى لنا او كنطلقوا ولا كنكونوا في علاقه غراميه وكنتفرقوا مع شي شخص